يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل يا ليل. هلا عليكم، هلا عيون سمعنا بحالة. هلا عليكم. اشكر مشاعرك، اشكر مشاعرك انت وتم اشكر مشاعرك. انتم قعدوا على اللعبة واليوم نفوز ان شاء الله. يلا انا طبعا اليوم متفائل بجماعتنا واليوم نفوز. اليوم نكسر شو نفوز. الاعداء. اليوم نفوزهم والله. بينما ما عجبت اللعبة. يلا يلا يا ابو الغيرة، يلا لك ليه؟ ليش ليش؟ هو يقوم ما قوط، فالعدي وين تقوط؟ ما تقول انت والخط بس الطخه تقوط، هذا علا واذا اجيبه يروح يقوط، تقوط لا مو واحد. بس طلعنا offside. يلا غيرها بغيرها، اهم شيء العب له، العب له باص، عطية سبع. يلا يلا يلا. نضيع حالي، نضيع حالي. انت شو وقت نقوم؟ شو وقت نفوز؟ رفع فرق تبدا بكتي خير. يلا هذا والعيب هم مايل. يلا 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 ما تنص. قاعد يقولون علينا. لا. يا عفي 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 نور صدري. عفي صدري صدري. عفي عفي صدري صدري. عفي طيب. انطي هالمرة جول، لا هالمرة جول، هالمرة جول راح يصير. جول. هالطيحة. استغفر الله الكبير. اسمع، انا المنتخب غسلت ايدي من عندي وما بيهم واحد لاعب، وخصوصا هذا رقم 11 موتني وكرهني بالطابور، وجيت اباوع اللعبة على مود شوية نستمتع ونفرح قلوب العراقيين. هو والجول وكان هو دزه صار له 10 سنين، بس هذا ما اعرف منين جايبينه. المهم هذا رقم 11 انا غسلت ايدي منه ومن المنتخب، يعني ما نفوز ما نفوز. انا غسلت ايدي منه. انت اصلا ما تسبح. ما بعد ما نفوز. ما نفوز. صدقوني. هذا راح يبدا الشوط الثاني غير ما راح يسوون شيء، كفيل لك الله، او مثل ما نزلوا ما راح يسوون شيء. اي والله هيك. مجرد نازلين بالساحة واقفين. هيك كان شيء طاف. تسكيت. معود شباع، انا صرت شباع على اللعبة ودرت على قناة سبيستون، اقصد الرياضي العراقي. معود شو اصبر؟ مش على قلبي وانت كاظ العلم وبس انت الوحيد بينا ابيض، ثلاثتنا شلحان ملحان، المعنى الحقيقي لكلمة منور. نخسر اليوم، وانا اقول لك نخسر، ما طول هذا رقم 11 موجود نخسر. جول جول جول. رقم 11 هذا احسن لاعب بيهم. والله احسن لاعب. واذا ما ياخذون برشلونة كل شيء ما يبدأون. اي والله. والمنتخب، المنتخب مالتنا احسن منتخب وراح نصعد كاس العالم، من كاس العالم نرجع للعراق. نرجع ايه. نرجع. لان بس احنا بلدر. تشب هيك؟ تشب تمين تشب. سفرك. منور منور حبي. يلا يلا حكم صفر، صفر ونيها. العراق اولها وثانيها. صفر يا حكم، صفر يا حكم، مع تحيات الشاعر. مصطفى ستار، القلم. صفر صفر، واخيرا واخيرا.